سلام سلام نخلاتكم نعاهم زتكم كل جزء مولي إلله نعاهم زتكم مولي إلله بحسر واقع أزيو حسر كله كنت جزء خا يلابوكم إذا حزي هذا اللي تري وهذا لهم إذا حزي هذا اللي نبرت أزيا تقاميت وسي تاويت بتعامي تقاميت زخونة نبرت أمنتاج نتقبلها ويكا كمي تتقمنا خلا عليكم كفتنيه كم زناتي كتقوم لها يلابوكم كتجزءوا مستدليو أبناتي لينك أبتحتي أتيكم نخلاتكم مانكينات زورو إلى صحيفة لا دلهو أباتكم كتجزءوا يلابوكم 4 9 9 واقعة بالطعم حسيرة دلا أبكال خيكم كتري وتخوريهم زخبرت أزيا خبرتي لعل حمسان قلملن لعل سوسا لعل سبع ايرو ويكا سومانيا حساب 100 زلو ترخبات تخيل مالتي بعسرة بسلاسة ترخبو تخيل الله جين كمزيئة كسرحة اي كيلانين كمزيئة حجايا دلو تريوا دلوهم كمزيئة كسرحة اي كيلانين حجي نايزيئة تغمتاتن نايزيئة وصيتاتن كا كنغروكم كفتنيا انا سلز فتنكوا انا سلز رأخوا مالتي زيئة تريوا دلوهم رأيوا زيئة تريوا دلوهم أمانكينا تزور نحرد داخونكا ويكا مانكينا تزور نحرد داخونكي نخلاتكم مانكينا تزوروا مالتيو إذا نبرت زيا قطعمكم بزح تخولتات الله زيا جزيهم أمانكيناهم مستقبروا كزوروا خلهم ناب نويح عزديهم ناب كلا حجرات ديهم كده خلهم أب بزح حجرات بفلاي أب أوروبا مالتيو أب بزح حجرات تسرح بمخانا أزيو زبالت يجبر مالتيو كلا أي لعل غير التميتي 300 مترو خلها تحبرك كاب كاميرا كي تسأل تدحنك مالتيو أزيا تدحنك بحسر واقع أزيا ها زبالت بزح تقمتات زلوا نتوم حدث تزورتي وكان نتوم حدثتي مكاين حسكم تزور دلهم مالتي مكاين زجزاهم مالتيو نعهم بفلاي أزيا وصي تاوتيا مالتي نتوم نايك قدم دلهم وين كتومكم تخيريا بالتعمي وصي تاويت كتحبرك لعلك 300 مترو كلها كابتي ناي كاميرا رحقت كهلو تحبرك مالتيو كالا اي نايزيا زبلت انغر انتاي تلكم ببروتوس طرح 5 تليفون كترخبا كاولينيو تسرح مالتيو كاولينيو بقى تسرح سقيلا امانكينا خات قدفا مالتي امانكينا خا قديف كات خيد مسيل كمانكينا خا تاتخلها تليفون كدحر مساخلا خوينا بعلا خات تسرح مالتي تغصل ولا حنت من رخبا يدلك قال يدلك حنت غزي طرح ببلوتوث مالتيو كترخب لك امس تليفون كمالتيو بايميل كان ببلوتوث طرحه ترخب زيا زقللت مالتيو كالو تفلطو انت هونكم ويريكم امبيكم تخونكم ناي كالو شجرات انتاي تلكم تليفون كا قطر تليفون كا غلمليخا غليخا كله يحطوخا ادرس كا غزاخا ابيت نبر غلمله كله يحطو ازيا جين ايميل كان بلوتوث طرحه تسرح خنغركم بتعم زقللت نزخونه سب كتشجر داي تخيل نزخونه سب كتصقم داي تخيل وصي ايتاويت بزح خا تكالا خللكان تحجزكان كم زبلكم زلخ مالتي انا ريان تتقي ملانيا حجي نزي اتسرحلان ايتسرحن الله كتريوا مسرحكم مالتيو تسرحن دو ايتسرحن تفلطوا نحر تدريكم كما يتغبروا مسيركم نزيا ابزا ما اخل ابزيا تطوقوا مالت تريوا لهم زي غرون بليت دبدلو نزيا حجي كتوقا رايوا تيت كتبليا سرح حمد الله شعوق فلتي انا مالتيو تولي على غرون دحرالي تولي علو مالتي قيح نحر كوين جين تسرح يلان مالتي سمعهم راي واحد تريواد لهم تسرح الله مالتي حجي زي امانكينا خا حنسب مس تليفون كان راخبكا امانكينا مس جبركا بعلا ترخب مالتي بعلا مس تليفون كان ترخب امانكينا خد قدفا او باتر مملا وين ايدلي كاني باتر ايت ملاني خا كاب تليفون كبعلا باتر تمل مالتي باتر مملا ايدلي كان نزيا دخونه تشارج تجبر ايت خلينها دخونه خصاي مغبري بلان تشارج مغبري وين يبلان امانكينا خطرح القبيلكا تقدفاو عبد متخلو كاب تليفون كبعلا باتر تملئ مالتي سلازي ازيا زبلصت نبرت كتوننوان كتحزوان بمانك بكاميرا اذنهم صميمو دلو بمسال كاميرا جباهم نخيلو دلو كع 100 قرشي كع 300 قرشي كع 400 كع 50 50 بغنز لبهم طفيكم دلو ازيا كتحجزكم يا حج جزوا نحواتكم لي نفتوتكم خا كجزوان كوننوان كاب عدا خدحنو منتي شركه تبلو لهم تسدلهم يلابوركم كمو نزخونه نحوهم ديكم ويكا سبيتهم ويكا تن دقنستي خان سبايكن ازيا كم هي كمان غزيخن كتبوت خلاخن ابزاناتي تحت اتيخن حج خت غزا خا يلابوكن بزحاسر مالتيو 4 9
ኢሮ 99 ሳንቲም ኮይና ልኩም ከላ ክትገዝእዋ ይላበወኩም ሰሰናይ ንዓኹም ኣብ ቀጻሊ ኩሉ ግዜ ንዓኹም ጠቂም ደልክዎ ሕጀልኩም ክመጽእ ክፍትን እየ ሰሰናይ ንዓኹም